قال الله سبحانه وتعالى لمريم عليه السلام: فكلي واشربي وقري عينا. وهنا الله سبحانه وتعالى كأمر مريم ليس بالصبر فقط ولكن بالطمأنينة، يعني أن التسليم لأقدار الله وحسن الظن به والتوكل عليه هو طريق مختصر للصحة النفسية. فمهما كانت مشاكلك اليوم تأكد أنها مقدرة ومؤقتة ومأجورة، فالمقدر نرضى به والمؤقت نصبر عليه والأجر نطمع فيه. لن يكلفك الله ما لا تستطيع ولن يبتليك بما لا تقدر عليه. اجتهد في بذل الأسباب وتوكل على الله وكل واشرب وقر عينا.